Good job. How was it? It's great. Yeah. Everything is organized. Check خالص. Good job. Thank you very much. Together. بدي اقول لك شغله هلا، يعني انت بتعرفي لازم نقطشك، صح؟ اكيد. طيب هلا تويتر. Yes. يعني هو تويتر يمكن الناس بتستصعبه لانه ما فيش فيه شيء واضح زي الفيسبوك. هلا الفيسبوك انت بتفوتي على الفيسبوك تلاقي في news feed، تلاقي يعني في اشياء تفوت تدور عليها. بيتسلى برايه يعني، عرفتي؟ وفي news feed وبتقدر تدور على اي شيء بدك اياه. لا، عندي فكره، بقول لك الناس يعني المارشميلو اكيد. Okay. افردوا افردوا. مشروب طاقة كمان. يلا كم معنا وقت بس؟ Thank you. معنا. يلا دقيقة بس. يلا لازم هلا نصور. بس يلا. يلا. على صوت الغد. على صوت الغد. وعبر نشامة وبلاي. ايوه، نحكي ترددات كمان ولا كيف؟ بدك تبلش تغني. ما بتسأل حدا ولا بيعني، كل شي بيتعلق فيك. موسوعة أدب علم ودين، فصيح الله يحميك. حلو. في شوي هالقصة اللي بتقول عنوانها. هسه لازم اسجل متى طلعت ولا لا؟ هلا لازم ابلش بال هونيك صدقان. فكر الكلب بينه وبين حاله، قال أمر انتهى، ما رح يتركني الأسد عايش. بعدين شاف العظام ملقاة حوله، بلش الكلب يعني ياخذ أخذ العظمة وقعد هيك. ولاعب المفضل في الدول العربية ياسر القحطاني 10 وطارق التايب. أما لاعب المفضل عالميا رونالدو البرازيلي، وبفضل الدوري الإيطالي. ونرجع ورجعنا. بحس شيء تسجيل أنا ورجع.